هلا في فنانين كمان واضحين، عندك مثلا جماعة الجنرال الخاص ناس معروفين، يعني عندك زين العمر، سمير صفير، ملحم زين، معين شريف، ملحم بركات. يعني فينا نقول مثلا انه جماعة الجنرال بيجمعوا بين خط المقاومة وخط حرية سيادة واستقلال لبنان. هلا كمان الحكيم عنده جماعته من الفنانين، يعني عنده اليسا، عنده سيرين عبد النور رحمة طبعا، عنده هبة طوجي. بس لا لا بعتقد هبة طوجي وسطية مثل جورج الراسي وجوال حاتم. ايه يعني هول الجماعة بيزوروا الرابية وبيزوروا معراب كمان بنفس الوقت. بس اللي ما بتعرفه انه الرئيس عبد الفتاح السيسي كمان عنده جماعته مان. شوف شوف. وبالنسبة للرئيس السيسي أنا بعتبره المخلص صراحة، يعني هو بلدي الله نعم عليها إنها يشيلها من المأزق اللي كانت فيه. وأنا جدا يعني بحسدكم على السيسي، إن شاء الله يكون عندنا السيسي في لبنان. حلو حلو كثير. مخلص. مخلص. ايه أنا بعرف مخلص المسيح السلامة اسمه. ايه مش غلط، مش غلط المخلص يا كارول، يعني امين يا رب. بس برافو عليك يا لهجتك مصرية يعني impeccable. ولا بقول واحد انك من الخنشاره يعني.